بسم الله الرحمن الرحيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وعليه ونيب. قبل ما نبدأ في الفيديو عايزين نقول لحضراتكم احنا بقالنا كده حوالي 15 يوم شغالين في الفيديو ده. كل يوم بنعمل مشهد أو مشهدين لغاية ما خلصنا بحمد لله الفيديو وعملنا المونتاج بتاعه وجمعناه. فاحنا بصراحة احنا تعبنا على ما خلصنا فيديو زي ده، جميع مراحل غرفة نوم من البداية للنهاية، من التأسيس للتشطيب. فبرضو يعني ما تنساش تعمل اعجاب للفيديو وشير ومشاركة للفيديو عشان خاطر يوصل لأكبر عدد من الناس إن شاء الله، يبقى الكل مستفاد. أول حاجة بإذن الله هنعملها، هنعمل أول وش دهان. أول وش دهان ده إحنا بنسميه تكبيس أو وش بطانة، ده إحنا بنسميه كده. وده هيكون عبارة عن إيه؟ هيكون عبارة عن جزء واحد غراء أبيض مضاف إليه جزئين مياه، ونبدأ إننا نضيف عليه اسبداج اللي هو مكتوب على الشكارة كده كربونات كالسيوم. نقلبه كويس ونبدأ نصفيه بالشراب. احنا بنصفيه بالشراب عشان خاطر لو في رايش في مثلا وليكن الاسبداج ما دابش كويس، يبدأ ايه يدوب معانا كده واحنا بنصفيه كده ان شاء الله. القوام التكبيس بقى ما شاء الله معايا كويس. حاول دايما تخلي التكبيس ولا تقيل ولا خفيف، يعني حاجة دايما كده ايه في المتوسط نقدر نشتغل بيها وفي نفس الوقت يبدأ يملى معانا. والغرق الابيض ما شاء الله في شغل التكبيس ممتاز جدا جدا، وفي المعجون زي ما احنا هنشوف دلوقتي حاجه ما شاء الله ممتازه. بيفرد معانا في الشغل، حلو للخشب نفسه. طيب احنا كده لما بنيجي نفرد الشغل معانا زي ما احنا شغالين، بنعمل افريز داخلي بالفرشه والخارجي بنبدا نعمله بالرولة او المساحات. من مميزات التكبيس نفسه ان الخشب نفسه بيبدا يشرب من التكبيس بالغرق الابيض، بيبدأ يدخل داخل مسام الخشب، بيعمل جذور داخل مسام الخشب، بيعظم اكتر. لما نيجي نسحب بعد كده معجون بيبدأ يستقبل المعجون، يمتص شوية من المعجون مع الجذور اللي موجودة داخل الخشب، يبدأ يعظم اكتر وما شاء الله بيعيش، يعني بيخلي كده الشغل كده ما شاء الله معانا ممتاز. طيب احنا كده بإذن الله هنبدأ نعمل معجون من نفس النسب اللي احنا عملنا بيها التكبيس، ولكن هنزود عليه زنك. بمعنى هتكون مثلا وليكن كيلو غير ابيض مضاف اليه قد كمية الكيلو حوالي مرتين مية، وبعد كده بنبدأ نزود كده ايه بأمر الله زنك. يعني كده هنضيف عليه الزيادة زنك. الزنك ده هيكون مثلا حوالي 3 كيلو زنك. طيب 3 كيلو زنك بالمناسبة لو زادت شوية قلت حاجة بسيطة ما فيهاش أي مشاكل خالص. بعد كده بنبدأ نضيف اسبداج، نبدأ نضيف اسبداج اللي هو كربونات كالسيوم لغاية ما يربط زي المعجون. زي ما احنا قلنا الزنك لو زاد شوية ماشي، لو قل حاجة بسيطة تمام مفيهاش أي مشاكل. احنا كده عملنا المعجون لونه أصفر، واحنا لوناه عشان خاطر طبعا التكبيس لونه أبيض عشان خاطر يبان معانا واحنا شغالين، لأن طبعا لو لونه أبيض مع التكبيس مش هيبان عشان مفيش أي حاجة تفوته كده. بعد كده بنجيب برضو ايه سكينة كده ونبدأ نراشم السطح اللي موجود معانا كده ايه، بنبدأ نمشي سكينة عليه عشان لو في مثلا اي ريش موجود ولا اي حاجة يطلع بإذن الله. نيجي نسحب معجون يطلع معانا الشغل مظبوط. هنجيب كده كاوتشة، قطعة كاوتش، ونبدأ نلف الأفاريز الداخلية الأول، وبعد كده نبدأ نعمل الخارجي. طبعا حضرتك هتسألني تقول الكاوتش دي انت جبتها ازاي، عملتها ازاي؟ موجود فيديو لينا هامر فينش من البداية للنهاية، تشطيب ضلفة شيش، شغل شيش. برضو اللي يحب يشوفه يتابع معانا، هنسيبه في شاشة النهاية. شوف الطريقة وبإذن الله واحنا بنعمل معجون. احنا كنا عملنا كاوتش، يعني كنا جبنا كده ايه كاوتشة كده وقطعناها وعملناها. برضو اللي يحب يشوفه يتابع معانا. مفيش كاوتشة معانا وعايز تعمل افريز داخلية بصباعك تمام، ولكن خلي بالك عشان لو في ريش او كده. بعد كده بنبدأ نسحب معجون زي ما احنا شايفين كده بسكينة المعجون. حاجة بسم الله ما شاء الله، معجون ممتاز بيسحب معانا حلو الضلفة من الأول للآخر زي ما احنا شايفين كده، ما بيقطعش معايا. حاجة ما شاء الله حلو. برضو ناعمة معايا وانا شغال. برضو حاول وانت شغال ما تسيبش فيه مثلا ايه رايش موجود. برضو الشغل نفسه يطلع تمام، يعني حاول برضو تخلي شغلك ما فيهوش اي حاجة مش مظبوط، يطلع معاك مظبوط. نبدأ نسحب معجون، واحنا بنسحب بقى ايه يعني معجون اول وش هيبقى عكس اتجاه الوش التاني. بمعنى اول وش مثلا وليكن احنا سحبناه عرض، الوش التاني هيتسحب طول. طب احنا دلوقتي من نفس المعجون اللي معانا بقى عايزين نبدأ نلونه عشان خاطر نبدأ نسحب
الوش التاني في المعجون، هنضيف عليه شوية بني ونبدأ نلون. بالمناسبة الملونات دي احنا ممكن نلون اي الوان، اهم حاجة بس في الموضوع الالوان اننا نبين الشغل واحنا شغالين، عشان لو من نفس اللون مش هيبان معايا، وفي نفس الوقت برضو مفيش اي حاجة تفوت، الشغل كله يطلع مظبوط معايا. برضو كالعادة احنا بنبدأ نسحب الافريز الداخلي الاول، دايما بنحاول الشغل يبقى بنظام عشان الشغل يطلع معانا حلو. الافريز الداخلي، وبعد كده بنبدأ نعمل خارجي، ولو في اي معجون دخل في الافريز الداخلي بنبدأ نسحبه ونلمه على قده كده. زي ما احنا قلنا بنسحب عكس اتجاه الوش الاول. طيب دلوقتي ممكن حضرتك تسألني وتقول لي احنا ممكن نعمل مثلا وليكن الشغل ده كله بمعجون بلدي بزيت مغلي اللي هو زيت كتان، تمام، واول وش تكبيس يبقى بغير حمص غير جيلاتين. هقول لك ماشي، احنا ممكن نعمل الطريقه دي، ولكن دي طريقه ودي طريقه، يعني احنا بنعرض لحضرتك طريقه من الطرق، والطريقه اللي احنا شغالين بيها دلوقتي على فكره بسم الله ما شاء الله برضو ممتازه جدا جدا، جميله جدا واحنا شغالين. فترة الجفاف ما بين كل وش والتاني لغاية دلوقتي حوالي 3 ساعات، أقل حاجة 3 ساعات، بعد كده بقى ممكن 4 5 تسيبه لتاني يوم بقى براحتك، ولكن 3 ساعات مثلا وليكن في المتوسط. عايز بعد وش التكبيس تسحب بسكينة أولى 3 ساعات، وش تاني معجون 3 ساعات، برضو الصنفرة أقل حاجة 3 ساعات أو 4 ساعات مثلا، تمام. بعد كده نبدأ نجيب الصنفرة ونصنفر الصنفرة اللي معاها رقم 150 زي ما احنا شايفين. اهم حاجه الصنفره حاول ما تكونش خشنه قوي عشان ما تجرحش معاك، يعني 150 مثلا كويسه، وممكن برضو الصنفر 180. صنفر حلو، ظبط شغلك، خلي شغلك يطلع معاك ما شاء الله كويس، ما تفوتش بقى اي حاجه. بعد كده هنبدا نجيب صنفره رقم 220. الصنفره رقم 220 دي ليه؟ طبعا ده تنعيم كده على السريع، يعني اهم حاجه الصنفره الرسميه او الفعليه اللي هي 150. الصنفره اللي بعد كده تنعيم بس عشان في تخطيط من الصنفره او تجريح يبدا ده ينعم معايا اكتر، حاجه بس كده تنعيم للصنفره اللي ايه اللي قبل كده. قطعه من القطن زي ما احنا شغالين قطن طبي، وهنبدا نلفها كده برضو على يعتبر درج، يعني ده قطعه كده ايه ابلكاش، بحيث ان احنا ايه نلفها برضو على فانيلا، ده فانيلا قطن، نبدأ بس نربطها عشان خاطر لو احنا اشتغلنا بالقطن مباشر ممكن ينتش مني في الشغل ويطلع حاجات في الشغل كده ايه يعمل ريش كده. القطن بأمر الله عشان خاطر ما يعملش ريش معايا، يعتبر شرب السيلر، انا كده بدور سيلر، شرب السيلر وفي نفس الوقت القطن نفسه ما نتش في الشغل. نسبة التخفيف هتكون مثلا كيلو سيلر مضاف اليه جيركن من اللي هو الصغير تنر، يعني مثلا نسبة التخفيف هتكون من 1 إلى 3 تنر، وممكن تزود كمان الكمية لغاية ما توصل إلى 4 تنر، يعني من 3 إلى 4. هنقول مثلا كيلو وتحط عليه جيركن صغير مثلا تنر. زي ما احنا قلنا الكميات لو زادت حاجة بسيطة ما فيهاش أي مشاكل، قلت حاجة بسيطة عادي، أهم حاجة طالما في نفس الريتم، في نفس الريتم يبقى في نفس إيه متوسط، في المتوسط. طب احنا بعد ما بننفض كويس الشغل بنبدأ اننا نصبغ الشغل اللي معانا وش، وبعد كده بنرجع ندي وش تاني، والشغل موجود قدامنا وكده كده ما شاء الله بينشف بسرعة. على ما تخلص الضلفة ترجع تعمل اول الضلفة تاني تلاقيها نشفت معاك. من مميزات وش السيلر اول حاجة ما بيكون طبعا سيلر خفيف زي ما احنا خفينه كده حلو، المعجون نفسه بيشرب منه، بيبدأ يوصل لمسام الخشب داخلي ويبدأ يعظم معاك اكتر ويثبت اكتر ويجمد كمان المعجون اكتر. يعني وش السيلر ده ممتاز جدا. وبعد كده لما اجي اخدم شغلي بعد كده هرش بالياستر، لما اجي ارش بالياستر المعجون ما يمتصش منه البولياستر لان هو كده خلاص شرب سيلر، فيبدأ يخدم معايا كمان في البولياستر اكتر ويبدأ يظبط معايا زي ما احنا هنشوف دلوقتي. ده كده البولياستر اللي موجود طبعا بستيلا اللي احنا شغالين بيها. ادي معايا معجل ومصلب، وبعد كده معايا جيركينين هنبدأ نخف بيه، ده اسيتون. جيركينين ده تينر مخصص للبوليستر، عايزين نركز في الحاجات دي عشان خاطر الشغل اللي معانا يطلع مظبوط، ده اسمه اسيتون. واللي معايا كده العلبتين الصغيرين ده معجل ومصلب. طيب دلوقتي اول حاجة هنعملها ده ايه؟ ده معجل، ده لونه، ده اللي هنبدأ نفضيه الاول.
بعد كده المصلب احنا مش هنفضيه هنا دلوقتي خالص، عايزين نركز في الخطوات دي ونخلي بالنا عشان خاطر ما يحصلش فيه لخبطه. لو فضينا المصلب البسله دي كلها هتنشف مني على طول، مش هعرف اشتغل. فاحنا بنفضي المعجل الاول ونبدا نقلبه، ونفضي برضه ونخف ونقلبه. طبعا انا معايا غرفه نوم خشب كبيره وغرفه نوم اطفال. برضه في النهايه هنبدا نقول النسب الطلبات اللي انا جبتها كانت ايه بالظبط. طيب ده كده اللي موجود على الارشادات. دايما نسب التخفيف بتبقى موجوده على الارشادات برضه، عشان خاطر لو اي حاجه جيت تشتغل بيها وعايز تعرف بتتخفي ازاي، شوف الارشادات. تمام. طبعا احنا فضينا يعتبر جيركن ونص تقريبا، جيركن ونص كده ايه، تنر اسيتون، وممكن كمان تزود حاجه بسيطه. ده كده ايه فريق العمل اللي معايا، انا مش شغال لوحدي، انا معايا فريق عمل ما شاء الله، رجاله يعني ربنا يبارك فيهم. طبعا انا بكون شغال في شغل مع التصوير، والرجاله طبعا شغالين جنبي او شغالين في مكان تاني. ودي كده مرصه للشغل. طبعا اللي يحب يعمل حاجه زي كده، دي مرصه متنقله بنبدا نرص عليها جميع الشغل، سواء مثلا شبابيك سرير، سواء مثلا جميع الظرف، بنبدا نرص عليها الشغل. ده ما شاء الله يعني اوضه زي كده بتلم معايا يعتبر الشغل اللي هينام كله. طبعا لان طبعا الشغل زي كده بعد ما بيترش بيدخل جوه وينام، تمام، مبيبقاش واقف يعني. طيب انا بقى عملت ايه؟ انا كده بعمل معيار. دي ميه، انا فضيت في المسدس ميه، مليتها ميه، وبعد كده حطيتها في مثلا وليكن ازازه زي كده، قرطتها وعملت ليها ايه زي خط، ان اخر الخط اللي موجود ده يعتبر معيار، او يعتبر ده كده ايه حجم او كميه الكيلو او المسدس اللي انا شغال بيه. كده انا فضيت مسدس كده تمام. ابدا اشوف لغايه العلامه اللي انا علمتها بالتيب، وابدا افضي كمان ايه، كمان واحد. كده انا فضيت يعتبر مسدسين رش، عايز افضي كمان واحد تالت، تمام. طيب بعد كده هنبدا نفضي ايه، هنبدا نفضي المصلب. ده المصلب يا جماعه احنا ما فضيناهوش، احنا فضينا المعجل فقط. المصلب ده هيكون غطا وعليهم كمان ربع غطا، غطا مليان وعليهم ربع غطا، وممكن تزود كمان مثلا يبقى غطا ونص. وبالمناسبة لو انت مثلا في الصيف ممكن مثلا زي ما انا شغال كده غطا وربع، غطا ونص زي ما انا شغال. طيب غطا ونص. طب لو انا مثلا في الشتاء وشغلي مثلا هيتأخر معايا على ما ينشف، ممكن يوصل معايا لغطاين، ولكن برضو لو فضيت غطا ونص ما شاء الله ممتاز وزي الفل. بنبدأ اننا نرش الشغل اللي معانا. من مميزات البوليستر انه ما شاء الله بيدي طبقة ممتاز جدا، حلو في الشغل، بيخدم معايا الشغل. يعتبر كده اكني بدي شغل ايه زي معجون شفاف، بيخدم معايا الشغل حلو. بعد ما بيخلص كده والصنفر حلو بيبقى بسم الله ما شاء الله جميل زي ما احنا هنشوف دلوقتي. برضو لما تيجي تخف البوليستر حاول انك ما تخفش اكتر من اللازم، ما انت خليك دايما ايه في المتوسط كده وانت شغال. ولما تيجي ترش خلي دايما الهبو قدام منك، وما ترشش اكتر من اللازم، لانك لو رشيت البوليستر اكتر من اللازم بيجمع في بعض الاماكن او ممكن يملح الشغل منك. طبعا انت بترش طبعا ايه وشين، لو احتاج كمان مثلا وليكن الضلفه نايمه وش تالت كده ايه على خفيف مفيش مشاكل. احنا بنبدا نجيب صنفره 220، نبدا نصنفر الشغل كله ونصنفر حلو ونصفي كويس. صفي كويس بقى لو في مثلا ايه بعض الريش موجود في اي حاجه، نبدا نصفي كويس معاك. وبعد كده بعد ما بنصفي 220 صنفره 220 هنبدا نصنفر تنعيم صنفره 320، عشان خاطر لو في اي رايش ولا في اي حاجه يظبط معانا. صنفره كام؟ صنفره 320. بعد كده ده تنعيم. اللي انا لقطت بيه ده معجون دوكو، معجون دوكو بيجي جاهز، لو في اي بعض التلقيطات البسيطه ظهرت معايا ببدا ان انا القطها. لو مفيش حاجه والشغل طلع معايا حلو خلاص ببدا انا اشتغل على هذا الاساس. ده كده اول وش دهان، وده كده بطانه، يعني اول وش كده كده الاوضه باذن الله يعتبر هتبقى لون ابيض. فطالما ابيض هنبدا نعمل بطانه بيضه. ده بطانه دوكو، ده دوكو لون ابيض. بتروح عند الموان تقول له انا عايز بطانه لون ابيض، بيديلك بطانه لون ابيض. وده باذن الله بسيط وسهل. ونبدا نخفه. نسبه التخفيف قد ايه؟ 1:1. 1
زي ما انا فضيت كده، انا فضيت الجالون كامل، وبعد كده ببدا افضي تنر لغايه ما املاه او اقل منه حاجه بسيطه عشان اعرف اقلب وابدا افضي، يبقى كده 1:1. حاجه مهمه برضو عايزين نتكلم عنها زي ما انا بقول دايما في جميع الخطوات. لو زادت حاجه بسيطه بالنسبه للتخفيف مفيهاش اي مشاكل خالص، نبدا نقلب ونبدا نشتغل. من مميزات البطانه عموما قبل التشطيب، اول شيء يبدا يبين معايا الشغل، يبين معايا الشغل. لو مثلا في بعض الحاجات محتاجه مثلا تفقيد بسيط بتبان معايا، مثلا بيبدا يخدم معايا الشغل. ليه؟ لانه بيدي بطانه، بيدي بطانه. يعني انا في التشطيب هيبقى ابيض، فلما يبقى اللي تحت منه ابيض يبدا يخدم معايا اكتر ويغطي معايا اكتر. نبدا اننا كده نرش الشغل كله، وليكن مثلا هنقول وشين 3 على حسب ما انت عايز. هو ما شاء الله يعتبر رشيتين كده رايح جاي ظبطوا معايا، ولكن الوش التالت كمان زياده كمان ايه في خدمه معايا ايه في الشغل اللي هو الناعم اللي زي ده. بعد ما بينشف بنبدا نجيب صنفره 1000 رقم 1000، ونبدا اننا ننعم الشغل قدامنا. طبعا الشغل معايا ما شاء الله طالع ناعم، ولكن لربما ممكن مثلا بعض الريش حاجات بسيطة بشوية مية، وما تزودش مية، حاجة بسيطة خالص دوبك بس تمشي معاك الصنفرة، وبعد كده تمسحها حلو. أهم حاجة تتأكد إنك تمسح الشغل حلو عشان خاطر إيه ما يحصلش فيه تغيير ولا أي حاجة. احنا كده هنبدأ ندهن الداخلي فقط تشطيب. طبعا ده فرن، بعد كده احنا هنشرح نسب الفرن ازاي في كمية اكبر. يعني احنا هنشتغل اغلب الشغل لون ابيض، فاحنا هنشرح ازاي هنعمل اللون الابيض فرن. احنا دورنا اللون ازاي، بالمصلب ازاي، بالتنر خفيناه ازاي، فتابع معانا باذن الله. احنا لما يكون مثلا معانا شغل زي كده واحنا عايزين نقسم فيه الوان، بنبدا نعمل المساحات الصغيره الاول ونبدا نلزقها. يعني مثلا أنا كده شغال في المساحات الصغيره زي كده، الافريز الداخلي هيبقى لون والخارجي هيبقى ابيض. ببدا ان انا ادهن او ارش المساحات الصغيره وش واتنين كده لغايه ما يظبط معانا، تحسوا كده انه سطر وغطى معاك. وده على فكره لون تاني برضو، يعني ضلفتين كده ايه جنب بعض في الدولاب. احنا في اخر الفيديو هنشوفهم وهم راكبين شكلهم عامل ازاي. ده كده لون ابيض فرن، ده لون ابيض فرن، ومعاهم مصلب ومعاهم مخفف تنر. النسبة هتكون ايه؟ 100% بوية، 100% بوية ابيض فرن زي ما انا بفضي كده. انا كده معايا عبوتين، عبوة بفضي منها اللون الابيض، وعبوة تانية ببدأ افضي منها واعمل منها مقاس زي ما انا بفضي كده التنر والمصلب. بمعنى ان 100% بفضي بويا فرن، يعني انا فضيت كده علبتين بويا فرن لون ابيض. بعد كده بفضي 50% مصلب، يعني بفضي علبة كاملة مصلب. بعد كده بفضي حوالي 30%، يعني علبة الا شوية كده تنر فرن. كده تمام، يبقى كده النسبة بإذن الله مظبوطة وتمام. والمناسبة التنر الفرن، لو انت حسيت ان المسدس ضغطه ضعيف شوية او البوية مش طالعة معاك يعني حلو، ممكن تزود تنر الفرن لغاية مثلا ما يوصل معاك لحوالي 35 او 40%، ولكن دي النسبة اللي سيستم الشركة عاملاها. فانا برضو هنحاول على قد ما نقدر نلتزم بتعليمات الشركة، لان طبعا كيميائيين فنيين على اعلى مستوى اكيد طبعا بيعملوا النسب صح. ولكن لو المسدس ما طلعش البوية حلو ممكن تزود حاجة بسيطة عادي تمام، وان شاء الله لما هتفضل ثابتة هيبقى الشغل معاك حلو. زي ما احنا قلنا لو النسبة زادت حاجة بسيطة مفيش اي مشاكل خالص. طبعا التلوين او الشغل التدوير زي كده لما باجي ادربه في مسطره ليها مخصوص، انا ممكن اجيب المسطره واعلم بيها، اعلم بيها الشغل، اعلم بيها، اعمل بيها المقاس بتاعي. ولكن انا قصدت ان انا اعمل الشغل معايا مع معيار بالعبوتين اللي موجودين، عشان خاطر لو حد مش معاه
يعتبر مسطرة يقدر ان هو يشتغل بالطريقة دي ويطلع الشغل حلو معاه مظبوط. كده تمام. اول حاجة باذن الله هنعملها، هنبدأ نغبر فقط، ندهن كده ايه بس الشغل اللي هو اللون التاني اللي يجي على اللون الابيض. انا كده بغبره عشان خاطر يغطي ويسطر معايا، انا بديله وش او وشين قبل ما بشتغل في الضفة كلها. طبعا الافريز الداخلي يا جماعه احنا لازقينه لزاق تيب. التيب كان 1 سنتي، واهم حاجه لما تيجي تلزق اللزاق تلزق لزقه وتتك عليه كويس من الجناب عشان خاطر مفيش دهان ينزل تحت التيب، ينفس وينزل تحت التيب. طبعا بعد ما بدهن مكان كده ايه الدهان اللي هو اللي عملت الافريز الداخلي بيبقى طبعا على اللون الابيض، دهنت وش واتنين كده لغايه ايه ما ظبط معايا شويه. ببدا ان انا ارش الشغل كله، ارش الشغل كله مثلا وشين او 3 يظبط معايا. وخلي بالك لما تيجي ترش دوكو، لما تيجي ترش فرن بويا فرن، خلي بالك لان هو بيسيل منك، ممكن يسيل منك، عامل كده زي شغل اللاكيه. يعني لو في حاجه واقفه، الحاجه الواقفه مثلا وليكن كومودينو او تسريحه او كده، ترش وش وترجع ترد عليه وش تاني او وش تالت بعد مثلا دقيقه او دقيقتين عشان خاطر الشغل يطلع معاك مظبوط. بعد ما نخلص بقى الشغل بتاعنا اللي انا بشاور عليه ده بولش وكومباوند، انا ممكن المعه بالصاروخ، ده سرعات وكلام من ده. انت ما عندكش صاروخ، هنركن بقى الصاروخ على جنب ونبدا اننا نشتغل يدوي. يبقى احنا كده بنقول كل حاجه عشان خاطر اللي ما عندوش كده يشتغل كده باذن الله. نبدا نضيف الاول كيمباون، ده يعتبر خشن معايا عشان خاطر لو في اي رايش موجود يشيله. وبعد كده بنبدا نلمع ببولش اللي هو الناعم اللي هو العلبه التانية. تمام. طيب دي القطنه كده ودي الماسكه اللي انا بمسكها، نبدا نلمع كده وتقرص كويس وما تخليش اي حاجه موجوده على الشغل، يعني شيله خالص، لو في اي تجير اي حاجه شيله. انت ممكن ما تعملش الطريقه دي نهائي لو الشغل طالع معاك حلو زي الفل ولسه طازه لسه معمول بقى وخلاص، ما تعملوش. انما لو الشغل مركون بقى معاك بقى له فتره كبيره وعايز بقى تسلمه وكلام من ده، بتبقى ان انت ايه تعمله بولش وكمباوند. ولكن الشغل نفسه ما شاء الله حلو، مش محتاج كمان بولش وكمباوند، ما شاء الله ممتاز جدا جدا. يعني عامل كده ايه زي دهان فعلا العربيات، ممتاز ما شاء الله، ناعم نعومه لمعه ما شاء الله ممتازه جدا، حاجه كويسه. طبعا زي ما احنا شايفين زي ما انا بدعك كده ادعك بقى حلو. بالمناسبه الصاروخ بيريح عن كده كمان، ولكن هي مقصوده ان انا ايه اشتغل قدام حضرتك كده بالقطنه. بتبدا كده تقعد زي ما انا بقعد كده على خفيف وتشوف الضي معاك، لو لسه في تجيير موجود بتبدا انت تدعك وتشيله بقطنه تانية تكون نظيفه. كده الشغل معانا بعد ما بيخلص بسم الله ما شاء الله ممتاز جدا جدا جدا، حاجه ما شاء الله عاليه، حاجه ممتازه تقدر ان انت يعني تنفذها بسهولة. وبإذن الله احنا هنكتب دلوقتي جميع الخامات اللي احنا اشتغلنا بيها في غرفة نوم كبيرة زي ما احنا شايفين كده، وغرفة نوم اطفال زي ما احنا شايفين كده. الشكل بعد ما بيخلص تقسيمة الشغل بسم الله ما شاء الله ممتازة. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل اعجاب علشان خاطر برضو يوصل لك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.